سلامات كبرات حوات دحان لو خمي كمي أملاخ مسكن لو ما عاد حد صار مخرلات إن أنا زادوا رايد بهالحونا بجاهم زا فيديو عم تحلو بقى أنا بوشت مسمر تحفوا له أيمن للسلين يا حموش مليون هزب الناس تخطوا نقول له سب تحفوا له خمس سايكل يرد أني يقول بقربات فوت أصوات لهم بجاهم زا فيديو عم تحلا ما نعتو زي حونا زي بزح تصبقنا قرالوني دخون قول نخلو أنا دترى إنه مالتي حج خي سبر كي يقول كان مخروم مالتي أنا خابوز حق زي بمخري بمعدا يدقلقل مالتي مهنياتو يا أملاخكم وسيس اللي يبتوشتي أدوناي كل حجي نقفة كان يري ددب كونو دونقورو كونو قبل حبوب جورو نيا عبيت زربات تسمعوا قلا دبل كي حد زربات نيرو نقيفة كان يري قبل حجي حجي كنت صبوا صراحة كتسرح سلذري كلا لغو من سيات التبابع نستشجروا تحجز ما قد تكفت قلا موتيفيشنال كونكات سواتنا حاجة بزح كواليتي اللي كام مالتي سويتاتي حقوسني تناتك رأس تأماننتك كونفيدنس كا داس يدبلني بو قتصل مالتي ببهرية أنا أبتصبوا أبتي عقب زبل سبي مالتي نيجاتيف سبا يكون كون نجر جن أدوناي كتستغلوا دلك حدا بهريات الله حدا بهريات الله بفلاي نوالد زي متشو أوالدي فوتو بهري أو اشتغلوا أبقى جات أمد جربكم أنا من كوميتات نيروني علي توتال تغير يا حجانا نقبلنا أوالدي فوتو بهر انتي بخات ودي تبعتي كبك جل قال جوز حيد فوتني عبد بابا يوتي خاطب بكي جل كل مستر كات نجرا بقى كوميتات يفوتني أقول زي بهر زي على كعدوي معناته بزوج كذي السوشيال ميديا وتي خاطب بكي شجر كات الزارب جل قدفوس أقارصه كوارده كان عقل كان يمر أي خبر كان سبب يلو كدن قصل كافليو جن بفلا يدك نسيو أي فوتانين كم زخنا غيرك قال شجراز فتح الله سبعة اللي زبكي قال أيدل يا مالتي أنا أبي وتيت تحسن معلتي أب سوشيال ميديا وتسيد بخو خلا قط أمي تعال حنت معلتي مالتي تابيرو كده نسي كدن قصل خلي حكون بعد كم تكخلي جن أوش تخاي حش عبد بابا قال نو صباح يكون سلزي أدوناي قل بتدقاقامي خاهم تقبر تبكي قال حجي مستوى زحزن حزون مستوى حقوس تحقوس يبني متحف كلس أبي أمنتي خاقم تبكي أمنتي خات حقوس كاخت فلط لك صغيرك زغون طوق أبيلات كشكر متي خاقم زغون الكاتبك طونكا بين متي قال عنك فاميليكا الكاتبك طونكا قال أي تفوتوني هم زغتن عقك إذا لا ونرؤس الشجر ذي فتح زي نعيش شجر تقاطي من خميل فتح لي إلى أختن عقك يا مالتي أدوناي حسبون أدوناي حوي حنتو قالسي أفكار خلوا نوع قريفة مسكال إن حرت تصحف طغنا كوشم زلنا نقر تودي مالتي بق أزيا سبزيا بوتا إهابتك أنا لا نعقد كلام مالتي سلازو سبايكا أبز خبرون له بوتا ترايك نبدلو إذا أمنا هذا سباي عبد خبرون عبد فرح له توديا سب زي خبرك كاتخوينو نعخا نحر فاليو ده بكاتخوينو كيف كاتر حق عند لك بوي فريند يكون جرل فريند يكون زخونه مالتي ولا عارف يكون نعاغا كبر زي بقول له سمح كله كتر حق له تراي لك كابتن ليس فاتر حقنا أنا موجوس مالتي أبكر ما أملا نعطي أكيد نقرأ كلامه سب كم ده يخبرني إن حرفليت أيوه بفلك على الدبابة يوصي زوارد إن تصرفني مسبات كونه دحميني مسبات كونه دبجلني مسترين ده جوتي زبل عن اندحر كونه كرّي أيد اللي مسو نحنت كليد كرّي اللي شتت تريدول بك نعطي بحري زي فوتري من زخبرنا ستريد خيد من يدو نزن عقل كسب مفكر ناتكا فاليو مورادي أدوني ترى دي خلها بخرصص بعمل خفقرهم مسوم من حبرتي كتقبري بالكاب إذا جاني تبها العها كبري بالله بخم يتفرد لك نعها أبصالهم كوفيلات مسترايك أنا ما أفكار ياس ترى إحنا بسي ترى اللغورين قليلة دواولينا زكون ودي الله ما أنتم صح نعها نجيزيا ويا تتكمل كارلا ما أنتم كارونه جنزب سلدلو زنا سلدلو شجر إن حرمتي كقدامي تتهدم نساء نقرأك صبوا سلزي كل لوجنا كلا شعب يتودعها تفليك هذا إذا نعها عبد مرتي هذا جزء أبيوت زم أمنا مسكين سوات نايس جايد بحال سوات الله رجبت قال مساخين بكا دقاد سوات أبيوتنا يمتصنا كم خنصلوا إيمنا ما ترينا يدخلون يسوع كريستوس نتايلو كم رجبت كونوا كم تمن كأخونو كم تمن كونوا تاي مالتي تمن كتهارمو وخان كتفليتو يمولطي وإسحاق أب كم زيوات كم تمن تقول لك
سبات اللي حرد جودو خامس يلوم أكايدهم أزرارهم كل نجار نعاها نمهرام نعاها نموقع نعاها نمتنوخال نعاها نمتصداف شم كان نمبلان دنك أساقصو تخينهم أبزوري خاصو خونس مالتي كابزي وقت في اللترين لك كم تمن تكون لك رحيق بس ماني هتقرب من الزخبرك فاليو نات هزردو ما بحكي لك الله أدون حاول سلازي زي أقول زي ملكتي باتك الله خمس جمرة مالتي زي بيرسل الفتوى كان عنا قاريو أقالي تسلك بدبابة إسا نجون كتك على علا دبابة وتاع نوعدك أنت عليها بوست ختلسي ريبوست خينا مالتي نسابق جون هاري من خمس قلق لا شو مو ختتسلم كان دراما صرحت لا قن بالحريقة أجندة نتحاول سي مالتي ناي سبود كتقلع تقول نسقاون تقلعها مصحف مثالين زايلو مخبر سوري غورغاد زخعت اب اياتو امن زنكبالن نرؤسو يچفلو نسبتون كنت حسبتونكا نعقاد هرمكا لذي زاجانقا تنكولنيا انت غيرا نجون كتهرم يلا شمو ختبل ليلا تبغيسا اتدو فاعتو غورغاد بعلاتاتو نوران قليتان على دبابا يوتي مالتي سلازي زياد سلزيان نجون كم زيارة طلع لهم صباح كان عقارنا انتي ما سرجح يسكلها يا هرمن نيري لا قال يعتلا نعها خمس قبر نيري لا بدواك تقلعك كم زين عين الدك نسيو نفقرين حدا ايكونانين نغرك علينا وكا دخون سبد وسدن دخون سبد زورنين ناي شو ناي رأيو لي ناي كومنت ناي لايكين زين حدا ايكونانين تنسب نغرك علينا ايكونانين شجر نحرمت ايدي قدامي تهدمي حواها نحدر تكون أوالد رأيو لي ولا ستر ذبلا تردي خلنا لها يا زينين والدي سلازي أدوناي أبت بحرياتك نايس جاي زفتبونا قال لك أني جن زي صيل كجرب مبالنا معات كله ميستر كابد بابا وتخا زراب قال قدفو زغن على زي تشايلد ناي كل بحري قدفو كتستغل لك بحري خا يغيري أنا نبعلي أبغى لقيت أمي كوميتات نيروني بتعم بقى مزبخي خوكي مستجنا صبوا عندي بمسارة متحف كل كنا أبحر حدا ترر مبالك هدلي كم شجر كخان زخون سواي تنجر أي تكافل بقى نعم لا خنجر حدا مستفني سبت لي كها أقولي ما نياتو حبشان بحر سوات أشجرتينا إيرتراني تبقى مفلاي أدونا حول أشجرتينا كل خمانة كون عيكونا نقول سوات شجر كامس نجر كايوم يمزون خيام بو وسيلة من دنعوها ميستر كاخ أنا دقيقة وتقول كان فاحب بلولك يهرو مخاملاتي سلازي قدونا نقح بوزح زي خت مكري خات متص نحنا أخذ مخرك خمسة مالتي إذا نجر زبهري خاصة غلو نعاقد خون قوان أيقونتن زي قوان نعاقد خون أيقونتن هذا كاركتر راتا طريقة يوم نايدك تبعته كاركتر الله حيال دفارة ترى دي خلاها لأمتو قال أيقونتن بوزع زي السوشيال ميديا تعذب له تصرف درجة خملس دفرد ولا تتقنع سلازي كم زين حدا رجع يكون عندي نشوي انت رجع نشوك ناي السوشيال ميديا مالتي سلازي امني حنسب نحر عن كيف كاسي صقم يولون ولبوتات كلتا شعت عن كيف كان نسخها امنو سب حنسب نحر غوديكا كترح قولو ترايد لك كالاش عن متاي تغدا ناتي امنت سي بزو لايكا كبري مزي ولا ابي لي خبر زي ولا سبكو غزي توصلوا سيولك عاركتهم محزاتهم بوي فريند ما مالتي بحكي يدلو ناتي قومي مرقتي سوات زي خبرون مخانو ان حرف ليته اكل املاح اكل نحنت دقيق مصاب يكون هد ما يدبر نابنت سوات كم دي خبرنا بخمين فلت بصحف ميرين يلا ابد بواي دوارو لنا تخينهم اذا حد حجي كبر زي ولو قبل علينا مالتي ناتنا باوندري ديسبرت خينهم ناتنا دوب دتحسو خينهم يا بقى دقي يسلو في الكاسين حدا يسمعك تخينو نعيت راي سمعن لك تخينو اي خبرك كان مخرج تو كل خدي يقبلك تخينو نعيت راي سمعن زول تخينو اي خبرك كان يا بس تفوتو مالتي ملكتاتهم نساتهم زولو تراي الشيخ تبل نسخه زبرك شريو تخينو على عليها كبر يبولو من سواد زي مالتي نساتهم تراي كمخرو نسخه مخرو كل خدي يسمعوا تخينو نعخ خبر يبولو مالتي كازيون سوات كتلحق دراي لك أو يوتك بوتات هو مسوات كتفلت لك واجا نزهو خسارة خبوت أختهم لك أو يوتك نزخ بروخا تردي خاني يا
ኤንወይ ህይወት ብዙሕ ነገራት ኣርእካ ሓደ ግዜ ከምዚኦም ተኻሉ ሰባት ከምዚኣ በዓል ቆልዓ ኣብ ህይወትካ ክመፁ ፅቡቅ እዩ ክትተርር ገብሩካ እዮም ክትጎርሕ ገብሩካ እዮም ስለዚ ኣዶናይ ንመጎርሒኻ ንመብልሒኻ እንተጥቀመላ እዛ ጓል ግን ኣይተዋፀካን ንዓኻ እውን ትምጥን ኣይኮነትን እዚኣ ስለዚ ኣብ ገዛእ ርእስኻ ኣብ ካራክተር ስራሕ ኣብ ባህሪኻ ብዙሕ ስራሕ እታ ናይ ቁም ነገር ትደሊ ሰበይቲ ሽዑ ባዕላ ክትመፀካ እያ ተደይኮነ እዚ ኣካይዳኻ ብሶሻል ሚድያ ዝነኛ ክትኮን ትኽእል ኢኻ ገንዘብ ክትረክብ ትኽእል ኢኻ ገለገለ ግን ኣይጠቕመካን እዩ ማለት እዩ ስለዚ ያ እዛ ቆልዓ ኣነ ኣይፈተኽዋን እዚኣ ጃነ ትበሃል ኣይፈተኽዋን ክብለካስ ትባህርያ ማለት እዩ ባህርያታ ካራክተራ ኣነ ኣይፈተኽዋን ብጣዕሚ ሓደገኛ ስፕሪት እዩ ኣሎ ብላዕሊ ሓደገኛ መንፈስ እዩ ዘሎ ዘየኽብሩኻ ሰብ ናትካ ዶብ ዝጥሕሱ ሰባት መዓልኩም ጥራይኻ ትብሎ ናይ እግዚኣብሔር ሰላም ትህቦም መገድኻ ትቐይር ማለት እዩ ናትካ ዶብ ዝጥሕሱ እዚ ግበር እዚ ትግበር ብዝእቶ ብዝውፃእ ኢሎም ዝቆፃፀሩ ኖ ከምኡ ድባል የለን ገዛእ ርእስኻ መላኽ ንስኻ ኢኻ ማንም ሰብ ሓሳብ መኽሪ ክበካ ክእል እዩ ክእዝዘካ ግን ኣይክእልን እዚ ተደገርካ እዚ ከምኡ ድባል የለን ኣብ ሂወትካ ወሳኒ ናይ ሂወትካ ንስኻ ጥራይ ኢኻ ስለዚ ክቡር ሓው ኣዶናይ ኣብ ሂወትካ ክትገብሮ ዘለካ ነገር ከምቲ ኩሉ ግዜ ትመክር ንስኻ ክንምኽረካ ካብ ዘየድልዮኻ ሰባት ርሓቕ እዛ ቆልዓ እዚኣ ካርኢኻ ኣለኻ ካብ ጆን ምስ ተፈላለየት ፀግዕ ደልያ ፀግዕ ምስ ደልየትካ ንዓኻ ተጠቂማ ትልካ ኣብ ሶሻል ሜድያ ፈሊጣትካ ገለገለ ሕግብግብ ኢላ ናባኻ ስጥም ኢላ ማለት እዩ መፀናንዒ ንክትኮና ኢላ ናባኻ ለጊባ እምበር እዚኣ ናይ ባሓቂ ተፍቅረካ ኢላ ድብል እምነት የብለይ ንሳኒ ጆን እያ ተፍቅር ሓንቲ ጓል ካብ ሓደ ወዲ ንድሕር ተፈለያ ከመይ ጌራ ትዝክሮ በቃ ተወዲ ኮይቱ ግን ሳ ምስ ጆን ትደዋወል ገለ ትኸዶ ገለገለ ኣይወድእትን ትፍቕራ ማለት እዩ ትርዚያኒ ካብታ ናይ ወልያ ገለ ትበሃል ኣፈላልያ ክትለግቦ እያ ትደሊ ዘላ ምስኣ እዩ ደሎ ፍቕራ ምስኡ እዩ ደሎ ፍቕራ ንዓኻ ግን ንግዜያዊ እያ ትጥቀመልካ ዘላ ኣዶናይ መስኪን ኣይትኹን ንቓሕ ናይ ኣዋልድ ባህሪ ኣፅንዕ ናይ ስነ ልቦና መፅሓፍ ኣንብብ መፅሓፍ ቅዱስ ኣንብብ በቃ ክትልብም ኢኻ ክትጎርሕ ኢኻ ማለት እዩ ኣብ ቅድሚ ኣምላኽ ብዙሕ ግዜ እዞም መሳኺና ውዳት ናይ ስጋይ ዝበሃሉ ብዋልድ ኣይክበሩን እዮም ድፍእ ኢልካ ስኻ በቃ ድላይ እንትገብረለን ገለገለ መወዳእታ ግን ንዕቐት ካብ እንትረክብ ማለት እዩ ሕጂ ክብሪ ንዘኽብረካ ኢኻ ትብሎ ሓንቲ ጓል ተኽብረካ ተኾይና ናትካ ረስፔክት ትሕልቶ ኮይና ሚስጥርካ ትሕልው ንዓኻ ዘይተዋርደካ ንሓ ኮይና ኣኽብራ ሽግር ዘሎ ኣይኮነን ምክንያቱ መፅሓፍ ቅዱስ ተኸናኸንዎን እዩ ሓንቲ ጓል ግን ፀፋርቲ ኮይና ተባእሲቲ ኮይና እዋ ንዓኻ ገዛ ኮፍ ኣቢላ ምስ ካልእ ትደዋወልቲ ኮይና ከመይ ጌርካ ነዚኣ ክብሪ ትህባ ምሽክናይ ኣዶናይ እሲ እሳ በዚ ምስቲ ናይ ቀደም ዓርካ ትደዋወል ኣዶናይ ኣብ ሳሎን እዩ ዘሎ ገላይ እርቃኔ ሆኜ ነው ገለገለ ኢላ ትደዋወል ኣብ ሳሎን ጌራ ኣዶናይካ ንፅባሒቱ ከዓ ናይ ጃኒ ኣካውንት ባን ኮይኑ ኣሎ ብጣዕሚ ሓዚነ ኮፒ በሉላ ሪፖስት ምሽክናይ እሳ ብውሽጢ ካልእ ትገብረልካ እስኻ በዚ ሓግዘዋ ትብል እዚ ምስኪን ባህሪ ይበሃል ናትካ ኣነ ፅቡቅ ጌረ ድመኽረካ ኣለኹ እሳ በዚ ውሽጢ ካልእ ስራሕ ትሰርሓልካ ኣላ ምስቲ ናይ ቀደም ኣፍቃሪኣ ትደዋወል ሚስጥራት ይዕልል ገለገለ ኢላ ንስኻ ኸ ኣካውንታ ተዓፂሎባ ከምዚ ግበርላ ስማዕ ነግረካ ኣለና ምስኪን ትኾነሉ ንምስኪን ሰብ ጥራይ እዩ ተኹላ ተመን ሰብ ክትፍለይ ጥራይ ዘለካ በቃ ሓንቲ ጓል ሓደ ወዲ ማንም ዝኾነ ማለት እዩ ኣብ ልዕሊኹም ክብሪ ከም ዘይብሉ እንድሕር ርኢኹም ህደው ኣይዋፅኹን ሰባት ዘይ ክትረሕቆሎም ጥራይ ዘለኩም ክትረሕቆሎም ጥራይ ዘለኩም ወዲ ሰብ ብፍላይ ሰብኣይ ኣብ ዝኽበረሉ ቦታ ኣብ ድፍራሓሉ ክነብር ጥራይ ተፈጢሩ ኣምላኽኩም ገይሩ ይፈጢርና ምዘይኽበረካ ሰብታ ክትገብር ኮፍ ትብል ያ ምዘይኽበረካ እንታይ ክትገብር ግዜ ትወስድ ምዘይኽበረካ ሰብ መውዓል ማለት ምስ ፀላኢኻ መውዓል ማለት እዩ ዋጋ ዘይህበካ ሰብ ምስኡ መውዓል ማለት ፀላኢኻ እዩ ስለዚ እዚኣ ጓል እዚኣ ንዓኻ ይተፍቅረካ ናይ ኣዶናይ ንጆን እያ ተፍቅር ነገረካ ኣለና በቃ ንጆን ከተቕንእ ኢላ እያ ንሳኻ ለጊባ ንግዝያዊ ተረዲኻ ኣለኻ ንግዝያዊ
مسؤول نيرة قال كل جزء نحر تفتحة ويزغنا تتفل عليها مس بوي فريند هذا يقول له تتجنى له كم زي بقى حبرة تسبد وقصة قال سيد مصلح دقفت له حجري غلط أنا عخن تجارتك ما تصنعني اللي قبيلاتك مالتي كلن جن هيكون عنكم مالتي سلذي زاس الزياء أيترلي كان مالتي أيترلي كان نقرأ كلنا كله جزء relation كتجمر كلها خمس بال كتجبروا لك بحرياتك إذا أب سوشيال ميديا وثيقة كم تخينة تقول تقلل لا كتقول فل لك تقلل لا أولد كم زي أيفوتوانين نقرأ كلنا أيفوتوانين قال شجرة فتح الله ترير سواي حلفنا تسمعه security خلوا يعدل له كابز صنعنا يوم صنعتي نقرأ كلنا إذا قاوت يا سوشيال ميديا ختمك جرب ركض شجرة يفتح له قال تقول زد أمو صراحة نعيك ميلو خشيت مني ياخذ لك سلذي هيوت كم عندنا معلتي دلوت كتلوت تغليها تسرح تغليها أنا نقرأ كالهون كابنا هيوت جميلة كم زنات كان إيش شيء بحرات نيروني توتالي عليه بفلاي مسير ترى أكيدني يعني على كاي أدوني حوي يعني على كاي سلذي رزنبل ترربل كله قداي كأنا وشتها نسوي هاي تنقرنا بالدواء حسكاي هاي تمسح كابزا جانت بالقلب تأدي إلى حولنا تاو مخرك السلام كتركب تدي كنا خد قدا أكخت نبرة تتنق بجامع حوات زي فيديو زي أنا وأرونا بسحوا حولنا تاو مخرج أبتتصبط خلنا بلا كائنا عقب كنا بلا كائنا وأنا سلذي كاركترك كير كاركترك لوت سستناي أبصح عليه